السؤال: هل على الحامل والمرضع إذا أفطرتا في رمضان القضاء أم الفدية؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وإخوانه إلى يوم الدين. أما بعد، فلا قضاء على الحامل والمرضع إذا طاقت الصيام مع جهد ومشقة أو خافتا على أنفسهما أو ولديهما، وإنما يشرع في حقهما الفدية بإطعام مكان كل يوم مسكينا إذا أفطرتا، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله وضع عن المسافر شطر الصلاة والصوم عن المسافر وعن المرضع والحبلى. فثبت القضاء على المسافر في قوله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وثبت الطعام للشيخ الكبير والعجوز والحبلى والمرضع لقوله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. والحكم على الحامل والمرضع بالإفطار مع لزوم الفدية وانتفاء القضاء هو أرجح المذاهب، وبه قال ابن عباس بن عمر رضي الله عنهم وغيرهما. فقد صح عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: إذا خافت الحامل على نفسها والمرضع على ولدها في رمضان، قال: يفطران ويطعمان مكان كل يوم مسكينا ولا يقضيان. وعنه أيضا أنه رأى أم ولد له حاملة أو مرضعة فقال: أنت بمنزلة من لا يطيق، عليك أن تطعمي مكان كل يوم مسكينا ولا قضاء عليه. وروى الدارقطني عن ابن عمر رضي الله عنهما أن امرأته سألته وهي حبلى فقال: أفطري وأطعمي عن كل يوم مسكينا ولا تقضي. ولأن قول ابن عباس وابن عمر رضي الله عنهم انتشر بين الصحابة ولم يعلم لهما مخالف من الصحابة، فهو حجة وإجماع عند جماهير العلماء، وهو المعروف عند الأصوليين بالإجماع السكوتي. ولأن تفسير ابن عباس رضي الله عنهما تعلق بسبب نزول الآية، والمقرر في علوم الحديث أن تفسير الصحابي الذي له تعلق بسبب النزول له حكم الرفع، وما كان كذلك يترجح على بقية الأقوال الأخرى المبنية على الرأي والقياس، والعلم عند الله تعالى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وإخوانه إلى الدين، وسلم تسليما كثيرا.